ورقصت الشعوب العربية فرحا. يا إخوة العرب، هذا يوم مشهود من أيام العمر. هذا يوم عظيم في تاريخ أمة العرب، وتحول كبير في مجرى الأحداث العالمية في هذا العصر، في هذا المكان، من هذه المدينة العربية العظيمة. نعلن على الملأ باسم الشعب العربي في كل جزء من أجزاء نقف ونعلن على الملأ باسم الشعب العربي في كل من الجزئين العربيين الغاليين مولد الجمهورية العربية المتحدة. الرئيس السوري المرحوم شكري القوتلي يعلن قيام الجمهورية العربية المتحدة، يتنازل عن رئاسة سوريا للرئيس الراحل جمال عبد الناصر. الرئيس شكري القوتلي أطلق عليه لقب المواطن العربي الأول. في هذه اللحظة أرواح الشهداء الأبرار إنه كلمة من ماضي الجهاد المجيد، ورجاء من روح المستقبل العربي العتيد. إنه اليوم الذي يحمل ثمرة جهودنا وجهادنا دانية القطوف شهية يانعة، وقد هبت عليها نسمة من روح الله بارئ الحياة، ومن روح هذه الأمة الخالدة، ومن روح الإيمان والعزيمة والصدق والإخلاص. هذا تسجيل إذاعي في الأول من شباط فبراير عام 1958 من القاهرة، بصوت شكري القوتلي يعلن قيام الجمهورية العربية المتحدة. إلي أيها الإخوة الأحباء، وقد نذرت نفسي لخدمة القضية العربية منذ فجر الشباب، قبلة رجاء وفرحة عمر ونعمة من السعادة تهز كياني وتغمر وجداني وتفيض علي رضا من الله وضميري وأمتي. أريد أن أقول لكم أيها الإخوة في هذا الموقف التاريخي الذي يشرفنا أننا بإعلاننا وحدة الجزئين العربيين الغاليين والقطرين المجاهدين المناضلين، وطنا واحدا في جميع مرافقه وشؤونه بلا تفريق ولا تمييز وبلا تحديد وبلا تحفظ. أننا لم نأتي بجديد ولم نحاول الصناعة، بل إننا نصحح أوضاعا ونعيدها إلى أصولها، وننسجم بذلك كل الانسجام مع خصائص الوجود العربي وحقيقة الأمة العربية. وحقيقتها كانت وما زالت وستبقى إلى الأبد حرية ووحدة.
وإنني لعلى إيمان راسخ بأن الأجزاء العربية إذا وعت وتحررت تعارفت وائتلفت وتجمعت فتلاقت، فالألفة هي الأصل، والحرية للعرب أمر محسوم مقدور. تستطيع كف الإنسان العاتي مهما اصطنعت لنفسها من قوى الشر أن تغير قليلا أو كثيرا من أقدار الأمة العربية. كان هذا الرئيس السوري المرحوم شكري القوتلي معلنا عن قيام الجمهورية العربية المتحدة بين مصر وسوريا. كان ذلك في الأول من شباط فبراير من عام 1958، وخطوة في صميم الواقع العربي ستتلوها خطوات. ولقد فتحنا نوافذنا للشمس ووضعنا خطى الأجيال الصاعدة في أفضل طريق نحو التحرر والوحدة. فهنيئا للشعب العربي في مصر وسوريا، وهنيئا للعرب جميعهم أينما كانت ديارهم ومساكنهم. هنيئا لكل من خط بيده كلمة تاريخ وحدة العرب. هنيئا لكل من شهد هذا اليوم المجيد بين أيام عمره وحياته.